إيه الشباب، واش نقول لك، الشباب راه في حاله مزرية لهنا، تسمى عاطل عن العمل، ما كانش خدمه، chômage، ça fait normal راح تكون هنا افات اجتماعية كبيره، la drogue، l'agression، les agressions، شنو نقول لك، مشاكل كبيرة راه يعيشها الشباب. ثم الرجال ما عندهم راح يدوروا، ما كانش ثم حاجة comme maison jeunes ولا. ما كاين حد شيء قاعة، ما كاين والو، ما كاين حد شيء، ما كاين والو. الشباب راح يضيع وعلى وشك الفناء، وكل ما تزربوش السلطات بالعناية بالامر دير لنا حل، ازمة كبيرة يعني ما كانش مثلها. les jeunes نتاعنا abandonnés complètement، مقاريين عندهم niveau تاع دكتوراه ومنهم مطيشين، ما عندهمش واحد يخدموا. واش يعمل le jeune؟ يولي يسرق، يولي يعمل واش يعمل. ما عندنا والو هنا، كل شيء ومار، والشباب تشوف فيها ما ضايع. ما كاين لا terrain stade نلعبوا فيه بالون ولا حاجه، ما كانش des salles نلعبوا فيهم sport، ما كاين والو، شغل محقورين، فهمني وعلاه؟ يعني نص الشباب ضاعت، كيف وكشيات ودخان ومشاكل، نهار طول مبصيان في الحبس، bien sûr نصهم مبصيان في الحبوسات عما ولا ما يديروهمش terrain يلعبوا فيه، salle تاع حديد، جيدو، كاراتيه، دار ثقافه، حوايج كيما، المهم يلتيوهم. خدمة يعني الناس كل خدمة نحكيوش عليها، رانا حيين بصح au fond ميتين، داخل ميتين، حي راهو حي ميت. هذا كيف الزطله، الدراري صغار 13 14 كل يتكيفوا الكيف دخان، 12 سنه، 12 سنة يتكيف دخان، يشم الشمه، يدير حوايج ياسر. احنا وين نروحوا خويا؟ احنا هنا رانا عايشين بغبينا، صدقني راك تشوف انت هنا، واش راك تشوف انت هنا خويا؟ لا خدمه، chômage، رانا قاعدين كما قال لك يعني H24، راك تشوف صراحه. انا ديما عندي حتى نظره للحياه، نخمم غير ناكل ونشرب ونرقد، كل ليلة ندعي ربي ما يحيينيش من الاول وجديد. مشني قاعد نكذب ولا قاعد نزيد من عندي، اشوفها بعيني كفر طريقي تعود معدية، تلقى الحيط معبية ولي ولا راه متكية، يضحك معاك بصح au fond قاعد يبكي، قاعد يخمم اليوم برك وش راح يدير، كيف حيجيب الصباح ومن بعد كيف حيجيب الليل. شحال يبانو طوال دوك les 24 heures، surtout كي يعود jeune، surtout كي يعود chômeur. البارح كيما اليوم واليوم كيما الغدوة، شهر وراه الشهر والعام يعدي بلعبة صعيبة، كي تعود عندك قوة وقدرة بصح عمرك وقاعد ينشف قطرة بقطرة، هكاك في ال vide حياتك مسكينة تغيض، تروح بالعقل كيما الشمس اللي تعود تغيب، والمشكل الكبير c'est que ما عندك شي ما تدير، يدينا مربوطين بالسيف عليك على ديك. les jeunes كلهم كرهوا، مرضوا، تعذبوا، تحقروا، تحرقوا، ماتوا بلادهم، هربوا، partout les problèmes معمرة، ما كانش marche arrière و impossible ترجع لورا. les jeunes كلهم كرهوا، مرضوا، تعذبوا، تحقروا، تحرقوا، ماتوا بلادهم، هربوا، partout les problèmes معمرة، ما كانش marche arrière و impossible ترجع لورا. Y'a pas de retour possible, possible, regarde ça. Y'a pas de retour possible, regarde ça. وتشوف بعينيك des jeunes كانوا لاباس ومن بعد تقلبوا صرات لهم dépression nerveuse، تشوفوا مسكينة في الطريق يحكي وحده، pourtant كان normal صحيح هنايا بصحته، دركا وهبل بزاف كيفو لي طاحوا، كان اللي قطع يديه وكان اللي حرق روحه، كي تسقسي وعلاه صرات هاد l'histoire tragique، سبايبها ال moral و la souffrance psychologique، c'est logique la routine يتعذب، تخيط نوض كل يوم وما عندك شي ما تعمل، تسوحة روحك تديلة تقيلة وعاطلة، تعود تقول اني عايش لهنايا باطلة، وفوق هذا كل ما نحكيوش عن المصروف، عن الناس اللي قاعدة تخدم وانتيا قاعدة تشوف، على باباك اللي كل يوم يجيب القضية بعرقه وانت تغيدك وتحشم حتى باه تقابلو. les jeunes كلهم كرهوا، مرضوا، تعذبوا، تحقروا، تحرقوا، ماتوا بلادهم، هربوا، partout les problèmes معمرة، ما كانش marche arrière و impossible ترجع لورا. les jeunes كلهم كرهوا، مرضوا، تعذبوا، تحقروا، تحرقوا، ماتوا بلادهم، هربوا، partout les problèmes معمرة، ما كانش marche arrière و impossible ترجع لورا. Les braves tombent au combat. Tu crois que c'est le pays qui change. Les braves tombent au combat. Tu crois que c'est le pays qui change. Qui change. Qui change. Qui change. Qui change. و le pire والشي الكبير اللي قاعد يصير. تسمع تكذب تبقى محتار شحال تحير. des ingénieurs كبار من الدمار مبكاو، ما لقاو ما يعيشوا غير نصبة تاع كوكاوة تشوكاوة. ومن بعد ال choc يجي المرضى يعود يقول وش قاعد ندير فوق الارض. وبزاف الاخرين اللي حاجة اخرى صرات لهم، جاو يقتلوا الوقت على اخر الوقت هو اللي قتلهم. قبل ما ماتوا سمعوهم صحابهم يقولوا وش من الفايدة نعيش مادام ندير في والو. وتشوف انا des jeunes يقولوا يزينا حياتنا مش همزينة وبزاف هي حزينة. حبينا ننساو ونقصوا علينا الهضرة، كل ليلة نجيبو قارو ومعاه القرعة الخضراء. بصح تحير كي تشوفوا حيط صابرين يقول لك اني راضي بالقدر والمصير مهما يصير. ال moral ديما طالع خطاك خلقني ربي واللي خلق jamais يضيع. والله انا حاكم في ربي قسما بالله، ما عندي حتى، انا ما نقول لك ما عندي حتى امل. يعني في كون نحط نفسي بالك الانسان ينتحر، كون يحط نفسي ممكن صرات لي حوايج كيما وصل الوقت عملت حبل هنا قريب باش نقتل روحي قسما بالله. تسمى انسان كي شغل حي باطل فوق الدنيا، راني يعني نحس في روحي كي شغل زايد نوانس في الناس كبيرة. عندي انا ما تتصوريش ساعة تقول نتحل ندخل فيها. والله انا حاكم في ربي. les jeunes كلهم كرهوا مرضوا تعذبوا تحقروا تحرقوا مد بلادهم هربوا partout. Les problèmes هي معمرة ما كانش marche arrière و impossible ترجع لورا. Les jeunes كلهم كرهوا مرضوا تعذبوا تحقروا تحرقوا مد بلادهم هربوا partout. Les problèmes هي معمرة ما كانش marche arrière و impossible ترجع لورا.